مولاي وسيدي، دعوتني برحمتك إلى طريقك فأعرضت عنك، فلم أر صبوراً على حالي مثلك. وسألتك فأعطيتني ولم أتب إليك، فأمهلتني وسترتني بحلمك. فلم أستحي من كل هذه النعم التي أرى، ولم يوقظ قلبي إلى حب لقائك كل ما جرى. وأنت كما أنت قريباً ما تغيرت علي، باسطاً يداك بالرحمة ليصل معروفك إلي، حتى شهد قلبي حقيقة عنايتك، واستيقظت من غفلتي على شهود نعمتك. فلولا إرادتك قربي ما اهتديت، ولولا ندائك على قلبي ما رجعت. فاللهم ارزقني صدق محبتك، ولذة الأنس بقربك، ودوام ذكرك، وحلاوة مناجاتك، فليس لي في الوجود إلا قربك يا الله يا الله.